سلام، ما كيصدقش لك البغرير؟ اجي نوريك بغرير ساهل وغادي نعمروه بالكريمه، كيجي في المذاق والمنظر ديالو يا سلام، واكيد ما غاديش نفرطوه بالعادي ديالنا بالزبيده والعسل، كيجي كي الشهده وساهل. كناخذوا جوج كيسان ديال السميده الرقيقة، نفس الكاس هو اللي غادي نعبروا به، جوج معالق كبار ديال الطحين، معلقه كبيرة ديال السنيده، ونص معلقه ديال الملح صغيرة، معلقه صغيرة من الخميره حبيبات، وجوج معالق صغار من خميره الحلويات. كنزيدوا ليهم بالضبط 3 ديال الكيسان ونصف من الماء دافي. كنخلطوا كلشي وكنطحنوه مزيان حتى كيولي لنا الفقاعات هكا، ما كيخمرش. كنجيو وكنطيبوه في شي مقيله اللي ما كتلصقش. الا ما صدقاتش لكم الاولى ما تكعاوش، اللي موراه اكيد غادي يصدقوا. اما كنطيبوا 3 ديال البغريرات، كنكبوا الماء على المقله باش كنبردوها شوية وكنمسحوها، عاد كنكملوا الطياب هكا باش يتقب لكم مزيان وباش يصدق لكم. الا بغيتو تعمروه كتجيو هكا وكتسدوه غير بصباعكم، ما كتزيدوا عليه حتى شي حاجة. انا عمرته هنايا بال crème chantilly، درت لون عادي ودرت في الالوان هكا الدراري كيعجبوهم، زوقوهم باللي متوفر عندكم. هادو هما القطايف، غير هما تيعمروا بالقشطه وكيتزوقوا بالفستق وكيترافق معاهم القطر اولا ال sirop. جربوهم من باب التغيير، بالصحة والراحة.